ست الكل، ازيك؟ الحمد لله. بصي بقى، انت النهارده خسيتي. بس انت قبل كده كنت بقول لك اعملي ايه في اللبن؟ تشيلي وش اللبن وبعد كده تاخدي يعني اللبن يعني اغليه وشيلي وشه من تاني يوم عشان يبقى نص دسم كده ونشربه. فانت كنت بتعملي ايه بقى؟ اول اسبوع عملته نزلت كيلو. حلو. جيت تاني اسبوع القشطه اللي انا حوشتها كلتها عملتها سندوتشات. الله اكبر عليك! ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ هي سمعت الكلام وشالت القشطه من على اللبن وشربت اللبن نص دسم عادي خالص، وبعد كده لمت القشطه دي في طبق وبقت تعملها سندوتشات وتاكلها كل يوم. اخر 3 ايام. اخر 3 ايام بس. كيلو ونص. زادت كيلو ونص. يرضيكوا الكلام ده؟ لو يرضيكوا قولوا لها ما ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخ؟ طيب الله يكرمك بقى، نركز عشان الحاجات دي فيها دسم عالي. احنا دايما لما بنحب نشرب لبن نحب نشرب اللبن في صوره تبقى نص دسم، بلاش خالي الدسم وبلاش كامل الدسم، لان اللبن كتره ما بيخسسش. فالناس اللي بتشرب لبن كتير بتتعود انها ما تخسش كويس. عشان كده دايما بنقول اللبن نخفه. طب لو انا لازم اشرب لبن اخده نص دسم افضل ما اخده كامل الدسم، بس ما اشيلش القشطه واعملها سندوتشات واكلها. اتفقنا؟